زيتون اخضر، جبت هيك كيلو. كيلو مو؟ 190. Yarım kilo. Tamam abla. جبت هيك كمان منه، بتتلزق على البراد، موديلها حلو. هون عاملين عرض بكونوا. من تمام حسن الظن بالله هو إدراك أن النعم ليست مادية فقط. المزاج الهادئ نعمة، اليوم العادي نعمة، القدرة على إنجاز عمل في وقت قصير نعمة، القلب الرقيق نعمة، سلامة النفس تجاه الآخرين نعمة. فالحمد لله على كل صغيرة وكبيرة، والحمد لله على كل خير نحن فيه، والحمد لله على حياة يدبرها الله لنا بلطفه. الحمد لله دائما وأبدا، والحمد لله على كل شيء. فقد قيل للسعادة أين تسكنين؟ قالت في قلوب الراضيين بقضاء الله. فاللهم لك الحمد حتى ترضى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يسعد لي صباحكم ومساءكم وكل أوقاتكم يا رب، وهلا بكل الهلا فيكم. كيفكم؟ طمنوني عنكم، إن شاء الله تكون أموركم بألف خير يا رب. انتوا عم تحضروا فيديو، ورجعت لكم بفضل الله تعالى بفيديو جديد. الفيديو اليوم حبيت هيك روح على البازار جيب مستلزمات رمضان من خضرة، وبس اجيت كمان ورجيتكم مشترياتي. وهلا قبل ما نبلش بالفيديو فضلا وليس امرا حطوا لي like، وخلينا نبدا بالصلاة على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك عليه. وهلا خلينا نبلش. 100 lira, 3 kilo 100 lira. Ay, 3 kilo 100 lira. Ama 100 lira. 10 lira, 10 lira. Domates 10 lira daha düştü. Abla, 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 25. الزيتون ب100، هون ب120، هون كمان ب120. أنا جاي مو هون. Bir kilo alabilir miyim abi? كيلو مو؟ يطلع biraz daha. Hadi bitiriyoruz, bitiriyoruz abla. بدي اجيب كيلو ورق والله. نساوي يبرق بكيلو، بكيلو. Bana da yarım kilo verir misin? Tabii hemen. Şurada abla 50 liralık. Pardon. شو صاير بالدنيا؟ اسعار الخضرة عم تطلع مثل الذهب. لا ما صايرة مثل الذهب الخضرة. عن جد مثل الذهب ولا لانه رمضان يعني؟ بس إلها اسبوعين طالعة يعني، حتى من قبل رمضان هيك. إيه. قبل. Bir kilo alabilir miyim abi? Tabii abi hemen. Bir kilo. كيلو ايه بس زيادة يعني، كل بازار بنجيب كيلو حسب. بدك شيء جبنة ناعمة تحديد للفطاير؟ Abi 290. Yarım kilo. Tamam abla. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Sağ olun. نجيب جرجير. 10 lira. Erdal amca, sen ne diyorsun? Böyle geleceğim, telirli. اشترياتي من البازار. أول شي هون اشتريت الزيتون مشان السحور يعني، زيتون أخضر جبت هيك كيلو يكفوني يعني برمضان، وجبت كمان أسود كيلو، وجبت جبنة كمان، جبنة بيضة للأكل، وهي جبنة بحطها للفطاير كتير طيبة، تجي مالحة هاي، أما هاي ما فيها ملوحة. هلا من شان الاسعار، هي جبت كيلو ب 280. الزيتون الأسود جبت كيلو ب 120. الزيتون الأخضر جبت كمان كيلو ب 200. وهذا الجبنة اللي قلت لكم للفطاير، هي جبتها تقريبا طلعت أكثر من نص كيلو بشوي، طلعت ب 120. هون بندورة كيلوين ونص، حقهم 100، يعني الكيلو تقريبا ب 40. شوفوا ما أحلاهم. هون جبت ورق العنب، جبت مشروش، جبت كيلو حقه 200. شوفوا ما أحلاهم، زراف جبتهم كبار. هون جبت جرجير كمان مشان السلطات بكرة برمضان كثير بده الواحد، فجبت 3، 3 ب30، يعني الوحدة ب10. هون جبت بقدونس كمان، جبت 5، الوحدة ب10 كمان. هون جبت خيار، جبت نص كيلو، أنا الكيلو حقه 85. هون جبت جزر، كيلو وشوي هدلون، الكيلو ب15، هدلون طلعوا ب25. جبت هون الليمون، جبتن ب100 هدلون، يعني كيلو وشوي، هو الكيلو حقه 85. جبت موز هون كمان، جبت ب100 أنا، أكثر من كيلو، كيلو وشوي، الكيلو ب70. جبت هون فليفلة حمرا، الكيلو ب60، أنا جبت ب25. جبت هدول كمان، جبت القشارة هاي ب80، أنا ما ضارب عندي والله، اللي عندي كثير تعبانة. جبت هاي كمان منه بتتلزق على البراد، موديلها حلو، ومنه إذا في شي صغير بده يبرشه الواحد بلاقيها. هاي حقها 25. جبت كمان نفتالين، أنا بحب حطه عند الثياب، بحطه بالخزن كثير، يعني مشان الحشرات وهيك شي. يعني جبت ب20، الكيس حقه 20 يعني. جبت 4. جبت هون خس كمان، جبت 2، الوحدة ب20، يعني التنتين ب40. وهيك هي اغراضي كلها من البازار مع الاسعار. انتو قارنوا الاسعار كيف عندكم، وعندي اغلى ولا عندكم اغلى. هون كمان جبت تكملة البهارات يلي بدي اياهم، فرح هلا فضيهم وحطهم بعلبهم. منه هيك كمان بعمل له تنظيفة. شايفين هي بعد ما نزلتهم كلهم، هلا بقى بدي اغسلهم وفضي كل بهار بمكانه. هلا بعد ما غسلت شوي رح بلش فضي. اول شي كمون خشن هون عندي، هلا عندي ورق الغار، كمان عندي زنجبيل، عندي شوي أنا، وجبت كمان تكملة لإلهم يعني. عندي هون الفلفل الأحمر، عندي شوي وجبت كمان شوي تانية. كتير استخدامي أنا فيه للطبخ وللشوربة وهيك، كتير يعني بحبه. وعبيت كمان هاي الصغيرة اللي بحطها مع البهارات كمان لأنه كتير استخدامي فيها. وهاد صار خالص. هي بعد ما خلصتهم كلهم، شوفوا ما أحلاهم ما شاء الله، كلهم غسلتهم وحطيت بقلبهم بهارات على نظافة. هلا بدي بلش بقى رتبهم على نظافة هون. صار خالص معنا، شايفين الترتيب والنظافة، يعني صارت جاهزة لرمضان بقى. كل شي بدي اياه بلاقيه هيك مرتب ونظيف، بشيله هيك دغري وبطبخ فيه يعني. وهون بعد ما خلصت ضب كل شي علي، طلعنا ناكل برجر. كتير على بالي ومشتهيتها والله. وبصراحة قد ما سويناها على ايدنا بتضل سبحان الله جاهزة أطيب، فقلنا يلا قبل رمضان بنطلع هيك طلعة وبناكلها. هذا المنيو لنشوف شو بدنا نطلب. أنا بدي هاي. انت شو بدك وتين؟ هاي. انت ماهر؟ أنا والله لسه عم نقي، عم شوف. اختار ورجيني أنا. شو بدك هاي؟ رح اختار مثل وتين هاي. لا أنا قلت انت قلتي هاي، أنا قلت هاي. هون عاملين عرض بكونوا، مشان هيك حاطين بوالين ومزينين. افتتاح هون كمان، افتتاح على محل جوالات. ولهون بيكون خلص فيديو اليوم. إن شاء الله يا رب هيك يكون نال إعجابكم، وسامحوني شوي قصير بس كرمال ضل نزلكم يومياتي. وبكرة إن شاء الله ترقبوا فيديوهات رمضان، روتيني ويومياتي، حيكون محتوى كتير حلو ويعجبكم بإذن الله. بدي منكم دعمكم وتفاعلكم لأكبر فيكم، ولا تنسوني من تعليقاتكم الحلوة، ربي يسعدكم. بشوفكم بفيديوهات جديدة إن شاء الله. دمتم بحفظ الله وبرعايته، بأمان الله.